عسلامة شيرات، كيكم دايرين؟ راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. قبل ما نبداو يا خياتي ويا حباباتي، ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. يا ميمتي ويا خالتي اللي راكي تشوفي فيا، بنيتي روحي ديري لي abonner وفاعلي الجرس نخيتك باش يوصلك ها كل شيء حامي لفلف، وروحي راكي رابحه ان شاء الله. بني يا خيتي ندخل في صلب الموضوع. جبت لك واحدة الوصفة ما فيها لا لحم لا كفته لا دجاج وبنينه، ما عندي ما نقول لك. الهضرة قليله مع خبز الشعير وكل شيء، عينيك مغمضين طيبيها في 5 دقائق ونخيتك وتحطيها لوليداتك وتاكلي، راني نقولك وتولي حرز غير تاكلي تدمري صباعك معاها. ابني يا خيتي ندخلوا في الوصفة نشوفوا شا فيها. جيبي لي حبه بصله كبيرة، ولا ما لقيتيهاش كبيرة جيبي لي زوج حبات شلضيها لي كيما راكي تشوفي، وحبه طوماطيس تكون متوسطه، ما تكون كبيرة ما تكون صغيرة، متوسطه. قلعي لي نخيتك ديك الجلفه باش ما تاكليش وتقلعي في الجلوفه، دائما نوصيكم على الجلفه تاع طوماطيس. هيا قلعي لي الجلفه نخيتك وقرضيها لي كيما هكاك شرائح صغيرة. وعندي هنايا الفلفله الحارة، بغيتي ديري فلفله حارة بغيتي ديري فلفله حلوة خيتي كيما تبغي. وفص توم قرضيه لي كيما راكي تشوفي سيداتي، وفتاته زيتون كميشه ديك 5000 نخيتك من تشريها ديري نصها. هايا ديريه لي كي شغل effilé، ولا بغيتي تشريه effilé شريه effilé. وجيبي لي واحد jambon، وما تامنيش روحك البنه حرزي وصاي تاكلي صباعك. ها بني يا اختي هنا جيبي لي cocotte-minute، الا ما عندكش cocotte-minute ما كاش مشكل، جيبي طنجره normal. النهار الاول طلقي البصل، طلقي البصل بيه بالفلفله والثوم، شحريه مليح مليح نخيتك تا ينقلع قلبه. مين تشوفي شوية بدا يدوب، هيا طلقي لي ديك نص مغرف تاع طوماطيس، نص مغرف صغيرة ماشي كبيرة، نص مغرف صغيرة تاع طوماطيس، ودبليه لي معاه. مين تشوفي البصل والطوم والفلفله والثوم بدبالو صاي رايحين للذوبان، طلقي عليهم الطوماطيس. راكم عارفين الطوماطيس دير هكا بالخف تذوب. وهنايا العطور بني يا خيتي، جيبي لي فتاته سكنجبير، فتاته حرور، فتاته فلفله حمراء، فتاته كيري، فتاته زعفران، فتاته كمون، كاع شوية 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 منها، كاع نص مغرف نص مغرف صغيرة. هيا وطلقي لي تاني معاهم الزيتون، déjà تكون ديك التشكشوكه تاعك صاي بدات تدبال. طلقي زيت الزيتون، الزيتون تاعك داك ال effilé. وفي هذه الاثناء روحي صفي البطاطا وطلقيها تاني مع الصوالح. انا كل شيء هاي mélanger لي ديك التشكشوكه اللي قل البطاطا اللي قل تتمارينا مع ديك التشكشوكه اللي صنعناها اللي فيها التوابل والصوالح وكل شيء. هاي خلطيها مليح مليح مليح. وفي هذه الاثناء عادة طلقي ال jambon، طلقي ال jambon في هذه الاثناء وخلطي تاني mariner. هنا جيبي لي كاس ماشي معمر، كاس تاع ام وليد ماشي معمر، ناقصه صبع، ناقصه صبع تاع ما، ومرقي وخلطي ديك رفدي ديك الكوكوطه غير هاك ما بين يدك وخلطي. هاي هنايا مين تشوفوا الكيكوطه تاعكم متصفر، هنا قفلي الكيكوطه، مين تشوفيها تصفر حسبي يا ربي 3 دقائق، ما فايتاش 5 دقائق، 3 دقائق وكل البطاطا ديرها هكا بالخف طيب، وحلي عليها وزربعي لي الفرماج وشوية معدنوس وبلعي الكوكوطه تاعك نخيتك وخلي ذاك الفرماج يذوب. وفي ذي الاثناء تكوني موجده داك الطبيسين نخيتك هيا، وحطي لي الماكلة تاعك حشيه خفيف، فتاتا ليمونات، فتاتا سلاطه نخيتك، وراكي تعشيتي انتي ووليداتك وهانيه في راسك. ها بني يا خيتي نتمنى ان شاء الله هذه الوصفة تكون عجباتك ونالت اعجابك، وما تنسيش تابونيني نخيتك وديري لي commentaire شباب و j'aime جميني، وروحي راكي رابحه ان شاء الله. وما تنساوش تبغي المطلوع هذا الحياة، تبغي المطلوع كسرة الزرع، كسرة تاع الشعير، وتجي شابه تجي زينة، ما عندي ما نقولك. وسيئة ورجعي لي بالخبر. هاي نقول لك حبيبتي بالسلامة، وتهلي في روحك وكحلي كحلي.